اش كديري الوالده؟ ايوا حنا ولدي كنوجدوا شويه. السلام عليكم متتبعين ديالي، متتبعات ديالي، تحية لكم الكبيرة الكبيره. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم، الله يرحمكم الوالدين. شكرا لكم داخل المغرب وخارج المغرب، الله يرحمكم الوالدين والله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. تحية نص لكم. هادشي الوالده. واليوم راني كنوجد ان شاء الله الى سهل سيدي يا ربي، ومرحبا بكم 100 الف مرحبا. اللي بغى يجي لعندي مرحبا بكم، الف مرحبا. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. واليوم راني كنوجد الصالون ديالي للضياف ديالي، اللي هو ولد مي نعيمه في الغربه، ولدي اللي فيه بحالو بحال وليداتي، المراة ديالو، الوليدات ديالو، اختي نعيمه البدويه، لاله مينه ستيل، تحية ليها الكبيرة الكبيره. الوالدة ديالها مسكينه راه ما كايناش، مسافره، ما كرهتش. وجاي واحد الضيف اخر اللي ان شاء الله هو والمراة ديالو غادي تشوفوه حتى هو ان شاء الله راه جاي ان شاء الله بحول الله. واش نقول لكم ولا المهم دابا تشوفوه ان شاء الله بحول الله، هو والوليدات ديالو والمراة ديالو. الله يسهل عليكم، الله يرحم لكم الوالدين، الله يوقف معكم. وش بغيت نشارك معكم هذا الشيء هذا، الله يوقف معكم. هانتوما كتشوفوا الطبالي ديالي اللي وجدتها هما هادو اخوتي، الله يسهل عليكم. والحلوه اللي وجدتها هي دي اللي جبت، الحلوة اللي جبت ها هي دي اخوتي، ها هي اخوتي، ها هي. ها انا الحباب ديالي الزوينين ها هما، ها هو اخوتي. وجدنا الصينيه، وجدنا تحية للشلوح فين ما كاينين، الله يسهل عليهم والله يوقف معاهم. والطبله الثالثة ان شاء الله ها هي دي، نتوما كتشوفوا اخوتي. الله يسهل عليكم والله يوقف معكم والله ينصر سيدنا. هادشي اللي غادي نقول لكم، والله يجعل ربي يفك ليا الوليدات ديالي بخير وعلى خير. الله يجعل ربي يفك لي الوليدات ديالي بخير وعلى خير يا ربي. هذا الله ينصر سيدنا، هو الله ينصرو، الله ينصرو، الله يعفو عليه، الله يشافيه ويعافيه. وكل واحد الله يجيب ليه وليداتو بخير وعلى خير. دير شي تصويره ولدي هنايا. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. ها هي. الله يرحمكم الوالدين، الله يوقف معكم. تحية لكم الكبيرة الكبيرة الكبيره، الله يوقف معكم. صافي. الله يسهل عليكم، الله ينصر سيدنا، الله يصيفط ليه الشفاء، الله يشافيه ويعافيه يا ربي. وتحية لكم الكبيرة اخوتي، الله يوقف معكم، الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم. وغادي نشارك معكم الطياب، اجي نوريكم الطياب ونوريكم. البارح ما نعست، نقرب شوية من هنا، نقرب شوية من هنا، راكم عارفين اخوتي. الا الطياب اخوتي ما قديتش نطيب، راني عيانه راكم عارفين. ولكن تحية لسميتو، جبت الطباخه، جبت البنت اللي غادي تسهل ان شاء الله. يلا سدوك المعنات البارح، هانتوما كتشوفوا اخوتي مازال ما رديتهمش بلاصتهم، ها هما قدامكم هنايا. الله يسهل عليكم. الخبيزات ها هو دا خوتي، مشي جبت الخبز من ازرو، ها هو خبز زوين تبارك الله، انت من ازرو، ها هو دا. ها هو خوتي، ها البيت هادي خلاص راكم عارفين فاش كنجلس، وها البلايصه فاش كتنعس مويطو بوحدها. الله يسهل عليكم ويوقف معكم. تحية لكم، وغنوريكم واحد الحاجة بعدا. الله يسهل عليكم، ان شاء الله. كبيرة اخوتي، الله يوقف معكم، الله يسهل عليكم. وتنحيي واحد الجاره ديالي، واحد البنت ديالي اللي هي بنتي، تنحسبها بنتي. الله يوصل الرحمة للحاج، الله يوصل الرحمة للوالد ديالها، والله يجعل ربي يسخر لها الوليدات ويخلي لها الصحيحة ديالها. الجاره ديالتي، ولكن انا كنحسبها بنتي. الله يجعل ربي يدير لها البركة في دوك البنيات ديالها والوليدات ديالها، ويسخر لها الوليدات ديالها ويخلي لها مول الدار اللي هي الجاره ديالي مسكينه. وتنشكر الوالدة ديالها والوالدين ديالها وخوتها مسكينه، جابت قنطار ديال الزرع. ها هو دا خوتي، الله يعطيها الخير. ها هو دا خوتي الزرعه خوتي، مع الشيخ سلموس. شنو اخوتي، جبنا الموس باش نحلوه. بحال شوية من الضو هكا. باش نحلو هذا القنطار هذا ديال الزرع اللي هو صيفطاتو ليا الجاره ديالتي، جارتي ولكن الجاره الصغيرة، راه مازال غير صغيرة. الله يجعل ربي يسهل عليها ويوقف معاها، الله يرحم لكم الوالدين. شوفوا تبارك الله الزرع ديال هذا العام هذا تبارك الله والصلاة على النبي. شوفوا تبارك الله. شوفوا تبارك الله الزرع اللي صيفطات ليا، الله يعطيها الخير، اجا ربي يعطيها واش غادي تعطي. ها هو دا خوتي، صيفطات لي مسكينه الدار قبيلة حتى بقات كتعيط عليا. كثر خيرها اخوتي. اخالتي خالتيتو، صيفطي الدراري، هاني جبت لك الزرع. الله يعطيك الخير بنتي، الله يجعل ربي يوصل الرحمة للوالد ديالك. والحمد لله باش تعرفوا ميطو راه الجيران ديالها كلهم ما كيقدوش عليا، الجيران ديالي كلهم زوينين. الله يجعل ربي يسهل عليكم والله يهدي النفوس، الله يجعل ربي يدير البركة ويسهل عليكم. صيفطات لي مسكينه قنطار ديال الزرع. هاد هي مثلا صيفطات لي مسكينه السطل ديال الطحين المغربي المصاغ داير كلشي، دائما الحاجة اللي كاينه حتى داكشي ديال التفاح وداكشي تبارك الله عندهم الجرادي، اي حاجة جابتها مسكينه كتذوقني. الله يجعل سيدي ربي يوقف معاها ويسهل عليها ويدير لها البركة في الوليدات ديالها ويسخر لها خوتها ويخلي لها موالين الدار ديالها. واجيو معايا باش تعرفوا تشوفوا الديار. هادشي اللي موجدين اخوتي، الله يرحمكم الوالدين. عندك خاوية ما فيها والو، كلشي راه هنايا. هاهي عندك تشدي انت ولدي. لا معليش. ها صافي. تحية لكم اخوتي، الله يسهل عليكم. وتحية لولدي صلاح من هنا حتى الازرو، وتحية للوليدات ديالها العالية مين صلاح بلوب، هي مسكينه اللي طيبات ليا، عيطت عليها مسكينه ما خيباتهاليش، سدات الحانوت ديالها وقالت لي مرحبا. تسمح لينا امي العالية بزاف عذبناها معنا والله. معاها ويسهل عليها. هادي معنا امي العالية تبارك الله عليها. السلام عليكم المتتبعين ديال ميطو، الله يجازيكم بالخير ويخلي لها وجهكم ويحفظكم كاملين. الله يحفظك المتتبعين امي العالية ديالنا. تبارك الله عليها، راه كتحط على الجرح كيبرا صافي. شتي ودابا ما تشكرنيش حتى تاكلوا الماكلة. صافي صافي تاني درها امي العالية اللي جاب لي الكاس امي الله العالية. يكثر الحال ديال هاد الدراري. يا الدراري كلشي. دعيوا المتتبعين ديال ميطو، الله يخرج الدراري بخير وعلى خير، وراه بقاو فينا بقى فيا هشام كثر، الله يا ربي. تحية لكم اخوتي، الله يسهل عليكم. ما بغيتش نبكي، راه مريضه والله العظيم، راه مريضه مسكينه لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. تحية لكم الكبيرة الكبيرة اخوتي، الله يرحم الوالدين. وغادي نوريكم تبارك الله، الله يسهل عليك. المهم ها هي اخوتي، ها هو دا السفه ديالتها هي كطيب، يرحم الوالدين. الله يسهل عليك اختي، الله يوصل الرحمة للمرحومه. ها هي المهم السفه اخوتي، ها هي الدغميره عاد كتصاوبها. ها هو الدجاج اخوتي راه طاب، ها هو قدامكم. اللحم. واو. اللحم اخوتي ها هو كيتفور، ها هو دا اخوتي اللحم راه كيتفور اخوتي. سخونة ديك الميكه بزاف. الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم والله يجعل ربي يوقف معكم. وال dessert خلاص ها هو دا، ها هو وجدات كلشي ال dessert ديالها. خلاص هادشي راه شاركناه معكم. والله اش غادي نقول لكم، الحمد لله الجيران ديالي بالوليدات ديالهم والوليدات ديالها راه ولادي، كبرنا في بلاصة وحده وكنا ساكنين في بلاصة وحده. والله يوصل المرحومة كانت عندها البنيته غير وحده اللي كانت عندها مسكينه، راه توفات لها وخلات لها البنيتات يتيمات جوج بنات. الله يجعل ربي يوقف معكم ويسهل عليكم، والله يجعل ربي يوصل الرحمة للبنيته ديالتها. البنت ديالها راه كانت بحال بنتي ما كتقدش عليا، كبرنا بلاصة وحده ولادها هما ولادي دابا الان ما تيقدوش عليا. بغيت سيدي ربي يحلهم البيبان ديال الخير ويوصل الرحمة للوالد ديالهم ويسهل عليهم. الله يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم. وتحية لكم، تحية للجيران ديالي، الله يوقف معكم، الله يرحمكم الوالدين. وهادشي اللي غادي نقول لكم الطيب انتم كتشوفوه هو تاي الحلوة خلاص وريتها لكم، كلشي وريت لكم اخوتي، الله يرحمكم الوالدين. وتحية لواحد البنيته كتباني اختي نور عادي صافي ماشي مشكل. كتباني؟ الاخت ما ماشي مشكل. عادي. تحية للاخت نوره. السلام عليكم متتبعين ديال الميطو، تحية لكم كبيرة. هذه اول مرة كنبان في اليوتيوب. وكنتمنى قلت لها واش كتباني، قالت لي راني إن شاء الله. كنبان. كلهم انا السربايه ديال انا سربايه مع عبد العالي، عبد العالي ال traiteur ولد أمي العالية. امي العالية. ايوا تحية لكم كبيرة ان شاء الله، وكنتمنى انهم تدعيو مع ميطو ومع وليداتها ان شاء الله يفقهم ربي على خير. وشكرا لكم كاملين. تبارك الله كتسربي آمين يا مزيان ربي. داكشي شكراً professionnel لك اخوتي. خويا. الله يحفظك الله يكبر بك. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم، الله يرحم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم اخوتي. وتحية لكم الكبيرة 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 داخل المغرب وخارج المغرب، الله يوقف معكم، الله يسهل عليكم. ميطو وكوزينتها اخوتي العزاز. الكوزينة والقهوة. دابا امي شنو الوالده؟ ولا صبري صبري صبري، شوفي فيا. نديكم هذا المقراش. لا. دابا لا. هاد المقراش هذا كيعجب الوالده، عرفتي علاش؟ صافي كيطيب الماء كيبقى يغوت من كيبقى يصفر. ايوا يا خوتي، اش غادي ندير؟ لا اله الا الله. الله يرحمكم الوالدين. البريد ديالتي عمرتو ليها مسكينه، اللي ما كتشربش موينه صلاح بلوك، ما كتشربش مسكينه السكر، ما كتشربش السكر، طيبت لها خلاص الحليب. ايوا المهم هذاك الشيء اللي قسم الله. الكوزينة ديال مكوميطو هي هذه، والدعوات ديالكم. اجي بعدا لهنا، والخضره خلاص راه صوتيتها البارح، الله يسهل عليكم، صوتيتها خلاص البارح، هي اللي درتها انا في هاد الطاسات هادي. هادي اجي نقول لك هادو سميتهم الشلايد وداك الشيء. صوتيتهم اخوتي كلهم البارح، وجبت التمر ها هو ده هنا، مازال ما صوتوش، ها هو ده التمر تا هو خليته يبرد شويه. الله يسهل عليكم، غنقاد التمر ان شاء الله والحليب نعاود سميتو الضياف ديالي. راه جاي عندي واحد الضيف عزيز عزيز عزيز، وراكم الخضرة غادي تكونوا عارفينه. وكنقول لكم مرحبا بكم 100 مرحبا، اللي بغى يجي عندي انا قلبي ما كيشد لي حتى شي حاجه، ما تيشد لي وما بغيتش نبكي. والتحيه الكبيرة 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 ليوسف الزروالي اللي هو دائما مسكين مساندني، القلب الابيض، وتا الاخرين الله يهديهم. طيب ما كرهنا الاخ يوسف يكون حاضر معنا في هذا وما النهار. كرهناش، ما كرهتش يوسف الزروالي يكون معنا. والله ما كرهنا وما كرهناش الوالدة. الوجوه كلهم كيبقاو ولادنا، الا كانوا خايبين ولادنا، كانوا مزيانين ولادنا، كانوا ما مزيانينش ولادنا، كاين حتى شي واحد كبير كان خايب راه كيبقى مغربي. المهم حنا كنبقاو مغاربة كارت وحده، سيدنا واحد، الله ينصر سيدنا والله الله يطولنا في عمر سيدنا ان شاء الله، الله يطول في العمر الله يخلي ليه الصحيحة ديالو. سيدنا. يخلي ليه شفتو الوليدات بعدا راه ديالو. ولا شي شوية بخير بعدا، الله يرحم لكم الوالدين. ما بغيتش نقول لكم سميتو الشكوى، الله ما بغيتش نوريكم رجلي. كاين لاش بلا ما الوالده. نوريكم، الله يرحم لكم الوالدين. صدمتيني قبيلة كاع الوالدة في رجلك الله والله. يرحمكم الوالدين، الله يسهل عليكم. دابا شكون اللي فرح، شكون اللي دارك في رجلك الوالده؟ وريتيني قبيلة ديك سميتها البلانشه ديال ديك البلانشه اللي قاسني ديك شي البلانشه شوية. اخوتي الكبيرة بحال هكايا، بعدا كاين oui. بحال شكل المقلاويه كبيرة بقاو تحضيو ديال معاكم الضو اخوتي، انا كنحطها ماضيه من الجناب. كنحطها بين الثلاجة والحيط، جريت الثلاجة باش ندوز الجفاف تحتها، وطاحت لي قاسني شي شوية في رجلي، ما بغيتش نوريكم الرجل ديالي. الله يسهل عليكم، تبقاو تحضيو من راسكم. الناس اللي كيوقفوا هكا حدا لا ما بقاو توقفوا حيت فيها اليدين كطيح. راه دوك الجناب عندها راه ماضينا بحال الموس. الله يجعل ربي يسهل عليكم ويوقف معكم اخوتي، وتحية لكم الناس الحباب ديالي، الله يوقف معكم، الله يسهل عليكم. اي واحد بغى يجي عندي مرحبا بهم، يا تلف مرحبا، الله يجعل ربي يوقف معكم والله يرحمكم الوالدين. والدعوات ديالكم يوم الجمعة مع الوليدات ديالي، غادي نقول لكم شحال ديال الوليدات ديالي مع ولادي كلهم 4 اللي كاينين كاع في السجن كلهم. الله يجعل سيدي ربي يدير شي فرج ديال الخير لاي واحد، ما بغيتش حتى شي واحد تبكي عليه امه ولا، انما ماشي كذا. دابا تنقول انا يا الله ندعي مع ولادي، تندعي مع الجميع كلشي. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم. الجيران ديالي الله يخليكم ليا، الله يجعل ربي يوقف معكم. وكنطلب اخوتي راه والله العظيم الا سيدي عندي فيه واحد ما نقول لكمش واحد الحزن، ما نكذبش عليكم، اللي تلاقيت معاه واخا كنثبت راسي ما تنبغيش نبكي، داك اليوم ما بقيتش كنبغي نخرج. الناس كلشي مألمين لا على ولادي، المهم الولاد ديالنا كلهم بربعه كلشي الناس مألمين بزاف بزاف بزاف. ولكن كنقول لكم تحية لكم والدعوة ديالكم اخوتي، الله يدير الخير، الله يدير الخير. والدعوة ديالكم ان شاء الله غادي يجيب الله شي طريق ديال الفرج ان شاء الله. في الاستئناف لاي واحد، ماشي كندعي مع ولادي ولا مع الجامعة اخوتي، الله يسهل عليكم. وانا كنبقى خويا للناس اللي كيقولوا لا علاش درتي، انا الضيف واخا كما كيقول، على بغيت نعطيكم واحد المثل على بنادم كاع راه كاينه حتى الموت وكياكل بنادم، الله يرحم على واحد المرحومة مسكينه، واحد المراة توفى لها راجلها، قالوا لها جي تاكلي، قالت لهم غير خلوني نبكي، راه غادي ناكل، راه غادي نعوم، راه غادي نغسل، راه غادي غير خلوني نبكي هاد الساعة هادي بعدا عليه. وما قالت لهم واش خفتوني، قالت لهم راه غادي نبكي حتى نعيا، قالت لهم غادي ناكل وغادي نغسل وغادي نبدل، غير ما تزيروش عليا دابا. ايوا هي ديالتي، والله يجعل ربي يدير الخير اخوتي. البارح ما نكذبش عليكم مرضت بزاف بزاف، سعيد ما بغاش يسكت، راه ما بكاش عاد في الكاميرا، راه في سعيد الخافة. اخوتي والله ما بكى في الخافة الكاميرا ما كاع. نقول لكمش حيت مسكين مولفين هشام اللي كيحارب لهم، هشام هو مول الدار ديالي، هشام هي اللي ديالي اليمنى. وتنطلب سيدي ربي. وعمر المراة ديالو مسكينه البارح الليل كامل وهي كتبكي، ما كنفهمش حتى اش تقول، اش كتقول باش نبرد عليها، كغير oui ما كنفهمش مع هضر اللي قالها، قال كيسيو الورق موي واري مجان وانه راسي سلي ونوري سفين. واحد المثل تيقول الشلوح، قال لي يسيو الورق مو ورق مو يواري مجان ونوراسي سلي ودوري سفين. ما فهمت والو وليداتي، انور عيا نعس. الله يسهل عليكم، الله يوقف معكم، والله يهدي النفوس. بغيت سيدي يا ربي هاد الصدقة ان شاء الله تكون بالرحمة على اي واحد، تكون بالرحمة على كل شيء، على المتتبعين ديالنا، تكون بالرحمة لاي واحد. الله يوقف معكم، الله يسهل عليكم، الله يهدي النفوس، الله يعطيك شي حجه في رسول الله، الله يعطيكم شي حجه، الله يجعل ربي يوقف معكم. ومرحبا بكم اخوتي، راكم كتبقاو وليداتي. لا دابا ما كنقول لكمش هادوك راه دياولي اللي جا لي عندي، واخا يكون البارحة اخوتي كاينه واحد الدجاجة هنا مسكينه بحال والده بحال فرخات، بقيت كنشوف فيها البارح، خرجت باش نجيب غير شي ميكات من الحانوت من هنا، ومسكينه شافت حاجة المش كيدير لها وكان دوك سميتهم، بقات كتخبعهم وتضربها مسكينه. وسهيت اخوتي حتى واحد المرة مسكينه كانت طالعه وهي طرفت تبكي، قالت لي علاش كتسميتو؟ قالت لي واش فكرتي هشام وعمر؟ قلت لها هكا كنت كندير على ولادي، ولكن الله. تحية لكم الكبيره، الله يخليكم ليا، كنسلم عليكم وتنقول لكم مرحبا بكم. لا تكونوا خايبين، راكم حبابي، تكونوا ما مزيانينش راكم حبابي. كنهضر على الجميع، الله يهدي الجميع. انا راه ما بغيت شي حاجة الاذى لشي واحد، وكنحيي يوسف الزروالي وكنطلب لسيدي ربي يخلي لي الوالدة ديالو ويخلي لي هما اللي ندارو ويسهل عليه ويسهل حتى على الوليدات الاخرين كلهم، هما اللي القنوات من طرف حتى لطرف، لا هما اللي القنوات، لا المتتبعين، لا اللي كيتفرجوا فينا، لا اللي كيقولوا الله يهدي النفوس. الله يجعل سيدي ربي ينور الطريق ديالكم، والله يجعل ربي يحضركم الوليدات ديالكم من سم الحديد، والله يجعل ربي يسهل عليكم. وشكرا لكم اخوتي، حتى ان شاء الله الا سكال غادي نعاود ندير معكم شي live في الليل. ما سكاتش اخوتي راه جايين الضياف، غادي هما اللي غادي يحلوا ان شاء الله بحول الله. سعيد ولا الضيف الاخر اللي عاد اليوم ان شاء الله غادي يجي هو الوليدات ديالو. يرحمكم شكرا. تحياتي لكم خوتي العزاز، كما كتشوفوا احنا خوتي العزاز شاركنا معكم ويوسف الله يجعل ربي يرضي عليك اولدي، الله يرضي عليك، الله يعطيك برضا، الله يفرجك برضا، الله يخرجك الخير بدوك البنيتات، الله يخلي لك الوالدة ديالك، الله يجعل سيدي ربي يعطيك شي حجه اخرى ان شاء الله هذا العام، العمرة اللي حجه، الله يجعل ربي يوقف معاك اولدي. واي واحد عنده شي حاجة في المخزن الله يجعل ربي يوقف معاه. الله يسهل عليكم، راكم كتبقاو حبابنا وكتبقاو عائلتنا. وشكرا لكم اخوتي، الله يرحم الوالدين. تحياتي لكم. المهم اخوتي العزاز، الا عاود سكاد لينا زعما بالليل نديرو معكم شي live، حنا غنديرو، ما لقيناش. المهم حنا شاركنا معكم بهذا الفيديو بعدا، اللهم هذا الفيديو ولا بلاش. تحياتي لكم اخوتي العزاز.